petit, hein. صباحو. وين رحت؟ ما تشوف كيف فاتين على البزريطة هذيك الساعة. Les sept épices libanaises. Les sept? Il y en a sept? Hayır, aç, aç. Bu tarafı aç. Koy onu oraya, önemli değil. جبنا اكيد. C'est du za'atar. ايه يلا. On va goûter, hein. بدك شوف فيها الزعتر؟ مثل ما في ولا normal؟ شيء سناك. صباحو. ليفيا مباشر هون، هون عندك بالسوق، بالسوق. هلا برجع عندك. ايه ايه هلا بعد شوي، بعد شوي بيجي لعندك. ايه شفتيها؟ يلا. بده يعمل لك اياها، يلا. ايه يلا ثلاثة. Allô, bonjour. Et de ce côté, il y a les épices. Les épices. Là, vous les avez? هذا صديقنا. هذا ابن العائلة. ها. Les citrons, on n'a pas. On regardera, ça c'est sûr. Moi j'habite ici, mais بونجورك. Bonjour bonjour. بسقعة شوي. هذا القائد Tu mets de l'eau et tu أبو la الريم. bouilles sur le four. Et quand ça bouille, ça sera prêt à être servi. C'est une procédure de la manière traditionnelle. Merci beaucoup. Ça, c'est du thé libanais. صباحو شباب. هيدا استاذ انطوني، هاي الزلم، هاي الزلابية مباشر. هيدا القائد مارك وال équipe والمدام سقعة. مش مسقعة كثير. يعطيك العافية. حبيب القلب. Mert beleharaptam, és édes. Tegnap direkt ezért ettem. Ici, ici. Bravo, Serge. وهيدي الست بادية. وهيدا فلافل القدوم. رد له السكين. هلا هلا. امك هون؟ لازم. بالشو اسمه؟ بالكيوسك. يلا رايح عليها دغري. لا هون قدامي. وهيدي الست تريز ناطرة بالدور تاخذ صحن حمص. مباشر هلا على بيروت، على لبنان، على الجبال، ايه live دغري. وهذا استاذ ادجار. ادجار يلا. قالت لي رندا انك هون. Bonjour. Ok.